مرحبا حبايبي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معاكم عمر تيوبر. وزير الطيب. طبعا يا جماعة اليوم جبت رقم دونكي شيرك صاحب الغول الاخضر من ال dark web. ما بعرف قصته صراحة، بس سمعت انه كثير طيب وكثير cute، يعني حمار cute. راح نتصل عليه انا وجيري الان. الان راح اتصل عليه، معاي رقمه من ال dark web. يا عمر. شوفي. بطني يؤلمني. بطنك بيوجعك؟ خلص خلص، روح ارتاح بغرفتي، روح ارتاح بغرفتي يا جيري، واحرس المكان، انا راح اتصل عليه لحالي. طبعا جيري بطنه بيوجعه كثير، انا راح اتصل على دونكي شيرك لحالي. لازم اطلع برا. طبعا انا ليش بطلع برا بتصل يا جماعة؟ لانه يعني بيتنا ما في شبكة تغطية كثير الا برا على الشارع، لازم اطلع عشان تكون الشبكة تمام، يعني عشان لما اتصل عليه الصوت ما يقطع. راح اتصل عليه الان. هيا يا جماعة، شايفينه دونكي شيرك، شريك عفوا مش شيرك، دونكي شريك. مرحبا. أهلا يا عمر. كيف حالك دونكي شريك؟ الحمد لله بخير. سمعت عنك انك كثير طيب وبتساعد الناس و cute يعني. نعم. بتساعد الغول الاخضر وانك انت كويس معاه. نعم صحيح. يا الله دونكي شريك. نعم. تنضم لفريقنا الطيب عشان نحارب الأشرار، كونك أنت كثير طيب يعني. حسنا. معقولة طيب يا جماعة ولا شرير؟ بحسه بكذب علينا. تمام تمام يا دونكي شريك، تمام. أنت وينك الآن؟ مع الغول الأخضر ولا وين؟ أنا مع الغول الأخضر. مع الغول الأخضر؟ نعم. يعني ممكن أني أشوفك؟ ممكن أنك تجيني ولا لا؟ شكله لا، سكت. لا تستحي عادي، احكي لي إذا خلص ما بدي أحرجك. شكله محرج يا جماعة إنه ما بده يجيني ومش حاب يحكي لي. طيب تمام تمام، خلص انسى انسى، لا تيجي، للمرة الجاية إن شاء الله بنشوفك. نعم. طيب، خاطري أزورك يا أخي، يعني نفسي إني أزورك وأشوفك أنت والغول الأخضر وهيك. لا أستطيع. لا تستطيع؟ لا. متأكد إنك مش قريب؟ يا أخي لو سمحت تعال، حاب أشوفك. نعم نعم، ستراني الآن، إني قريب منك. واو، طيب تمام تمام، يلا أنا بانتظارك، سلام. يا جماعة حكالي بده يجيني، أنا فكرته انحرج مني ومش حاب يجي، بس سامعين صوت الحمار؟ يا الله راح صوت الحمار، شكله وصل، شكله عن جد وصل. بس من وين الصوت كان؟ من وين الصوت كان؟ هي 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 هي. دونكي شريك هي هناك. راح اروح اقرب عليه. اختفى؟ ايه هسه شفته هون. مستحيل، كان بالمنطقة هاي يا جماعة. معقول أنا بتهيألي ولا أنتوا شفتوه معي برضو؟ يا جماعة اكتبوا لي بالتعليقات إذا أنا بتخيل ولا عن جد موجود ولا إيش. مستحيل هسه شفته. خليني أروح على جيري وأحكي له. يمكن شرير يا جماعة، أنا خايف يخطف جيري. شكله شرير وكذاب ومسوي حاله طيب. راح أروح على جيري الآن، راح أروح على جيري. جيري بغرفتي. طبعا جيري بغرفتي، حكيت له روح ارتاح لأنه كان بطنه بيوجع، وحكيت له احمي البيت بنفس الوقت يعني من الأشرار. جيري، إيه مش موجود. كان بغرفتي جيري، حكيت له روح على غرفتي. إيه مش موجود على سريري يا جماعة. وين راح جيري؟ يا. يا جيري. مستحيل ليكون انخطف يا جماعة، مستحيل يا جماعة. وين راح؟ ايه مين على الباب؟ شو جيري؟ جيري مش راضي يرد علي. يا جيري حبيبي، جيري بطنك بعد بيوجعك؟ جيري، جيري. نعم يا عمر. هي صار يحكي. شو مالك؟ انت كنت بغرفتي. هاجمني الغول الأخضر. شو؟ وضح وضح كلامك، ايش؟ الغول الأخضر هاجمني. الغول الأخضر هاجمك؟ جد بتحكي؟ إيه. ضربك؟ لا. إيه. راح اروح اتصل على الدونكي شريك، بدي احكي له على اساس انك انت طيب. ليش هيك عملت؟ ليش هيك صديقك الغول الاخضر عمل بجيري؟ لازم اتصل برا عشان الشبكة. ييه الغول الاخضر مهاجم جيري يا جماعة. طب وين الغول الاخضر هذا؟ ليكون تحت بالكراج. بسم الله، شو هذا؟ إيه؟ اتصل عليه بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب جيري، ضرب جيري، ضرب جيري. أنا راح أنتقم منه يا دونكي شريك. نعم. كيف حالك؟ بخير يا عمارتي عمر. أول إشي أنا شفتك، طب ليش اختفيت؟ ماذا؟ ماذا؟ مسوي حالك مش عارف. ليش اختفيت لما شفتك بالشارع؟ شو مالك ول... صار يضحك ضحكة شريرة وفصل الخط. شكله ودى الغول الأخضر صديقه الشرير وانتقموا من جيري، ضربوه. ييه، وأنا صدقتهم وفكرتهم طيبين. يا الله فصل الخط يا جماعة. لازم ناخذ حق جيري، لازم ناخذ حق جيري. فكرته طيب وكويس، كان يحكي معاي بأسلوب حلو وإنه لطيف كثير. هسه أعطاني الضحكة الشريرة وفصل الخط. جيري حبيبي، جيري، طلعوا أشرار وكذبوا علينا وحكوا إنهم طيبين. أنا آسف لأني عرضتك لهذا الموقف، لا تزعل مني. والمتابعين راح ياخذوا حقك، والكل يضغط على زر اللايك عشان نضعفهم. بالفيديو القادم إن شاء الله راح نحاول ننتقم منهم، راح نسوي خطة علشان نلقي القبض عليهم. أنا ما بعرف وين هم ساكنين بالضبط، لازم أجيب وين موقعهم ونروح عليهم إن شاء الله بالمرات القادمة. وأنا آسف يا جيري مرة ثانية، أنا آسف حبيبي، حبيبي أنا آسف. بنشوفكم مقطع قادم يا جماعة إن شاء الله. سلام. لازم أسكر الباب الآن. معقول هم بالمنطقة؟ شكلهم راحوا، بس ضربوا جيري وراحوا، ما بعرف ليش هيك عملوا. راح أنتقم منهم. بشوفكم مقطع قادم إن شاء الله. سلام.